Pardon my lack of energy tonight. Seriously, I drove 10 hours back from Savannah, Georgia, and I'm seriously exhausted. But since Abu Ali told me that I have to narrate one of my poems, it became an obligation. أهلا وسهلا بضيوفنا الجزائريين، حياكم الله. ما شمتان آني أولاني فرحان عليك الصار دعوات المساكين، يتيم ومر عليك بقيض عطشان وسحبته من الجرف بيديك الاثنين. تاريخك كذب لا كنت لا كان، ولا تسوى بغلاتك عندنا فلسين. البحر بس ما إذا ما بيه حيتان، ويموت الروج إذا تخفى الدلافين. وإذا بحرت سفينة بلا يا ربان، تودعها الجروف وداع ميتين. للتين الفخر مو فخر الأغصان، حطب تصبح إذا ما يثمر التين. التبن والذهب شالوا نفس الألوان، تشابه لون بس شوف الفرق وين. التبن أطنان وزنه وعلف ثيران، وهذاك الذهب يتعلق نياشين وبخميس صحيح نحسبه حيوان، وتطبق عليه نفس القوانين بس قانونه هو يصيد غزلان. والواوية حصتها المصارين، ومرات السجين يصير سجان، ويصير أظلم من السجن وبقاطيا، ولا رحمة تظل بقلبه وإحسان، ويطلع حرقته براس المساجين. الوثن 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 مو صوچه، صوچه تعبد أوثان، وبلا معرفة قدم القرابين. هبل أثبت وجوده بكل الأزمان، وعلقوا صورته بكل الحياطين، وللتغيير رفعوا كلهم إعلان، والثوار باتوا بالميادين. بس هاي النتيجة نشوفها الآن، طاغي يروح تطلع غيره 20، وتزول الدنيا، تزول الدنيا كلها بعضة لسان، وتفنى قصور واملاك وسلاطين. ولو دامت لغيرك بعض الأحيان، ما جتك وبيها تكابر الحين. للقبلك زهت، للقبلك زهت، وبكاس مليان خمر جنة بصدر حورية العين. بس بعدين جت ومكشرة الأسنان، وشمرتهم بخانات الملاعين. وقلت لك بالبداية، قلت لك بالبداية ما نشمتان، لأن هذا الجرى عشناه من سنين، وشفنا هواي تركض وقت الوذان، شفنا هواية تركض وقت الوذان، بصفوف الأولى متقدمة المصلين. بس إبليس هم بجسد إنسان، وخريجين مدرسة الشياطين، وكثير من الشيوخ المال هوزان. تقليد الأساس وصنع بالصين، الأصيل الأصيل بكل قلب نفرش لديوان، ويرن بينا النبض رن الفناجين. النسب النسب مو بس عشيرة وحزمة أخوان، النسب مزروع بركان الدواوين. ربطحنا الصحيحة بجنب جربان، وتعاملنا بعقل ويا المجانين. بمناف الغربة شفنا هواية بلدان، نحط ونشيل مثل أم تعلمنا الدرس. وكثير من الشيوخ، كثير من الشيوخ المال هوزان، تقليد الأساس وصنع بالصين. الأصيل بكل قلب نفرش لديوان، ويرن بينا النبض رن الفناجين. النسب مو بس عشيرة وحزمة اخوان، النسب مزروع بركان الدواوين. ربطنا احنا الصحيح بجنب جربان، او تعاملنا بعقل ويا المجانين. بمناف الغربة شفنا هواية بلدان، نحط ونشيل مثل ام البزازين. وتعلمنا الدرس من جور الاحزان، وخيار العدنا بين الوحل والطين صبر شلنا وتحول غيظ معدان، ودعينا عليك حد ما دمعت العين يا أسود قلب يلجنك إنسان. بكثر ما ندعي شور بيك الحسين، بكثر ما ندعي شور بيك الحسين. والسلام عليكم. أحسنت. هاي مالت الدكتور يا معود. الله.